في هذا المكان القصدري المحيط بمستنقعات المياه الملوثة بالأوساخ والقادرات من الاستعمال وقت فرنسا وحنا عايشين في زبالة حاشاك الدرو القمامة أول حاجة ساكن هاش قصديري غير لا إقبينة لا عين لحاشاكم سيجاوات تمشي والولادنا نباوهم نباوهم ما نعجبوهم في الماء هذا ما هيروحوا يقرأ يعاني سكان حيسيبوس من هذه الوضعية الصعبة التي أفقدتهم طعم الحياة المتضررون رفعوا عديد الشكاوي إلى مصالح البلدية فلم يجدوا سوى الوعودي والمماطلة شكينا رحنا لسيكتاق آه رحنا للتكنيك رحنا دبخته يبقى مويا قدرنا ما قاك تكون جينا نزوركم نشوف الموضعية تيك ماجيش خلاه رايز بيلادي محبشي قابلنا أصلا فإلى متى تتواصل معاناة سكان حيسيبوس؟ وهل من آذان صغية لمشاكلهم ومعاناتهم؟ أسئلة تطرح نفسها في انتظار تحرك السلطات قبل فوات الأوان